Et si c'était à refaire؟ Bonjour bonjour، صباح الخير، صباح الفل الناس الكل، اهلا وسهلا بكم في عدد جديد من Si c'était à refaire. Si c'était à refaire اللي هي n'est autre que Success Story اللي هي تحاول t'inspirer les auditeurs نتاعها à travers le parcours des invités. وفي Si c'était à refaire، les invités نتاعنا في جميع الميادين، ونحاولوا كل مرة ننوعوا. والمرة هذه جبنا لكم منتوج صنع محلي 100%، صنع في تونس، الباعث والفكرة والمشروع وتتعرفوا عليه بشوية بشويه. Donc هو قرا في الجامعة التونسيه، قرا في l'HEC، كمل كيف كيف mastère HEC، ومن بعد قرر انه en fait quand قال لا، نحب directement نولي entrepreneur. C'est un serial entrepreneur pour moi. انا اللي عجبني فيه كي نقابله كل مرة في les parcours d'accompagnement، وين كل ما يعرضني نلقاه قاعد يقدم بشوية بشوية ديما، وديما الابتسامة تاعو محياه. Donc بدا un projet اللي هو لوح، تعرفوا على لوح، والثانيين اللي هو cofondateur de كيف كيف de Keiko Motors. شنو هي Keiko Motors؟ اللي هي الموتور 100% électrique made in Tunisia. Mesdames et messieurs، سعيد جدا باستضافة le jeune entrepreneur ولا l'entrepreneur tout court، محمد علي سلمي، مرحبا بك. عايشك مهدي، عايشك على التقديم، merci beaucoup. تقديم خدمتك انت، انا je ne fais que نحاول نطرح ال parcours نتاعك شوية وكاو. عايش. Donc في Si c'était à refaire، donc باش نحاولوا نتعرفوا عليك اكثر، نتعرفوا على الافكار نتاعك، المشاريع نتاعك، et نسافروا معاك في ال monde حتى اللي نخلطوا لل monde نتاع الموسيقى نتاعك. حاضر؟ حاضر. هي البرشا. Donc sans transition نمشيو directement rubrique تاعنا الاولانية اللي هي Un jour un destin. Un jour, un destin. محمد علي سلمي، ان هو النهار اللي انت في ال parcours نتاعك قلت انا نحب نولي entrepreneur؟ بديت مخر هي، contrairement بديت عامة الماستر نتاعي. قبل بشوي بديت durant كنت j'avais un club في l'HEC، وقتها كنت j'étais le fondateur وخدمت un événement. شو اسمه؟ événement كبير وقتها، اول مرة باش يطلع كريم غربي sur scène، اول مرة باش يطلع في حياته. طلع معنا نحن وقتها، c'était 2016، وكان معناتها كان ضارب على الاخر. ووقتها on avait pas trop d'argent dans la caisse، عندنا كان 400 ولا 500 دينار. صححنا وقتها معاه contrat مع ال manager نتاعو بتاع هذولي وقتها برشا فلوس، en tout cas ما نجمش نقول قداش ال contrat. وصححنا زاد des tentes باش يجيو العباد 4000 personnes. En tout cas c'était une somme conséquente. وصححت في كمبيالات، ووقتها حسيت ك stress وكذا هكا، اللي معناتها عندي شهرين في يدي باش نبيع 4000 tickets، وصاروا برشا stress. كنا ثلاثة صححنا كمبيالات وكذا، وبعد كي وفي l'événement وتعدى ça va، حسيت ب sensation محلاها نتاع الادرينالين. من وقتها فهمت اللي نحب ال business. ونجح l'événement. نجح l'événement، وال club ولا meilleur club في l'HEC، اللي هي وقتها حاجة كبيره، معناتها فما un seul club qui domine 30 سنه، واول مرة club عمره عامين ياخو un prix هذاك. وقتها تغرمت بال شلقت اللي عندك ال fibre انك تاخذ de prise de risque. De prise de risque، وعجبتني. C'était très stressant راهو، ما رقدتش. سهلة انك تحكي عليها تو. اما تو كي نعاودها ما نستريسيش، mais وقتها حاجة جديدة عجبتني، الادرينالين، الخوف. ومن بعد معناتها j'avais des membres اللي ولاو يبكيو بالخوف، pourtant مش صاحيين معانا، mais voilà، انا عجبتني، باهتين فيا كيفاش عجبتني، j'ai adoré. كملت donc ال mastère نتاعك entrepreneuriat زاد كيف كيف. Mastère entrepreneuriat. في l'HEC، وقلت لا، ما نحبش نمشي نخدم في société، نحب نلانسي المشروع نتاعي. مشروع، je me voyais pas. عملت stage في assurance تاع 3 mois، الشهر الاول خرجوني. ما نجمتش نقعد ديما في بيرو، مثلا يعطيوني خدمة spécifique، وحتى كي يعطيوني الخدمة ذيك نحب انا نزيد ال touche نتاعي، donc le responsable يتنرفز وانا نتنرفز وما نلقاش راحتي. Donc حبيت ناخذ انا les décisions وكلي نعمل حاجات جديده. Donc بعد التجربة هذيك مع assurance خرجت، قلت نلوج على فكره، ولا الفكرة déjà عندك في مخك؟ عندي فكرة في مخي نتاع لوح. نتاع لوح. وقتها قلت شنو هي الفكرة اللي تنجم تدخل فلوس؟ وقتها انا j'avais pas de smartphone وقتها، mais je me suis rendu compte مرة قاعد في سهريه، قلت شبي العباد ياسر مغرومين ب les smartphones نتاعهم والكلهم يشريوا مثلا في Apple معناتها، pourtant قلت فما تليفونات وقتها. نعطيو زوز ماركات اخرين باش ما نبقوش نعملوا في ال publicité، donc Samsung، Huawei. لا صحيح، les publicités ما عادش، je vais faire attention. Voilà، قلت شبيه مغرومين بالماركه ذي، pourtant y a d'autres marques خير وكذا. فهمت ال branding مهمه، التفاحة اللي كي يبداو قاعدين فوق طاولة يحبوا يخليو تليفونهم فوق التفاحه. Voilà، التفاحه، ما قلتش. Voilà، donc جاتني الفكرة نتاع اللوح، c'est que نعمل cache en bois و personnalisable، y a pas beaucoup d'utilité في ال produit، اما عارفوا باش يتباع على خاطر c'est personnalisable. Donc جاتني الفكرة نتاع لوح. Donc باش الماركه اسمها لوح. معناتها مش لوح.tn. Exactement، مش مش اي، اما اول produit cache اي. اللي هو معناتها ال cache نتاعو مبني معمول اساسا باللوح. باللوح، voilà. حبيت un produit différent على اللي موجود ويكون فيه هكا ال touche نتاع ال personnalisé باش يخلي العبد يشري، et c'était ça، يشري باش تليفونه. ودخلت في الثنية نتاع l'accompagnement et tout ça؟ لا، j'étais pas accompagné في لوح جمله، jamais été accompagné. لا، لوح كنا trois personnes من ال fac لانسيناها. كي بدينا نبيعوا الجمعة الاولى جاونا beaucoup de commandes. Bon، وقتها beaucoup، بدينا ب 300 دينار الواحد، اما جاونا 4000 ولا 5000 دينار de commandes. والمشكلة الاولى اللي تعرضناها c'est la capacité de production. اللوح on n'avait pas de machine، وكنت نخدمها مع نجار، c'était 100% artisanal. وقت نذكر مشيت كلمت واحد، مانيش سامي الماركه، c'est un ancien de l'IHEC يخدم les lunettes باللوح. باللوح زاد. Les lunettes باللوح. مشيت له قلت له راهو مشكلتي كيفاش كذا، et ben ça m'a surpris، خاطر برشا قالوا لي مش يعاونك، vous êtes des concurrents alors qu'on n'est pas des concurrents. كل واحد في ثنيه. في ثنيه معناها. هو اللي علمني كيفاش، شنو هو business plan، شنو هو business model، كيفاش لازمني نحكي. وراني les machines زاد اللي نخدم بهم، وراني ال processus الكل، وراني ال processus باش نجم نخرج الماركة نتاعو de A jusqu'à Z. Il m'a fait confiance. برشا، donc واللي هو كيف كيف معناتها c'est un jeune entrepreneur. Un jeune entrepreneur. شنو هي علمتك التجربة الاولانية هذه الاولانية باش كي لانسيت؟ شنو تعلمت منها معناتها ال démarche الاولانية باش انه لوح تشدت الثنية من الاول؟ علمتني نمشي ياسر كي عملت لوح نمشي بالاحساس. OK، ماركة هكا نعرف نبيع، mais ما كانش عندي ال côté pragmatique نتاع ال processus de production ولا ال capacité ولا ال prix réel، ال prix psychologique وكل. علمتني كيفاش نخمم هكاك، OK je lance un produit، وليت من قبل كل شيء نحسب les coûts، نشوف ال faisabilité technique، faisabilité commerciale. علمتني ال côté هذاك لوح. C'était لوح انا لتوا نستعملها laboratoire نتاعي، laboratoire باش غلطت، باش فما des clients تغشوا علي، باش صاروا لي des chèques impayés. Les entrepreneurs الكل تعداو بها، ما فيهاش عيب معناها، فهمت؟ ساعات ما نجمش نخلص des salaires. معناتها لوح غلطت فيها le maximum وتعلمت منها زاد le maximum. C'est laboratoire. السيد هذايا اللي d'ailleurs عاوني وكذا، وقتها j'avais l'occasion باش نوقف لوح، قال لي ما عمرك توقف، قال لي خليها ديما de un vache à lait و de deux laboratoire نتاعك اللي تتعلم فيها. Bien sûr، عرفتوا يحكي على الماركة فاكاي هكا ولا؟ اي، اللي هو ادم جابر. ادم جابر، donc نحيوه déjà. شنو هو النهار اللي شكيت في ال parcours نتاعك، في ثنيه وانت قاعد تشق في ثنيتك entrepreneuriale ومازلت تشق في ثنيتك، mais قلت اسمع دالي يظهر لي هاك جربت، نرجع نلوج un poste؟ كل يوم قعدت نشك معناتها، برشا مرات حتى لتو. كي بديت لوح راهو il faut savoir، برشا ما يراوهيش، mais j'avais pas de salaire. نخلصوا، تعرف قداش نخلصوا في النهار؟ 20000 في النهار ولا 10000 في النهار. معناتها y avait des moments مانيش باش نروحوا، معناتها toute l'équipe، pourtant مامنين. معناتها تشك كي تلقى اصحابك قارين نفس ال domaine يبداو في بنكه ولا structure d'accompagnement وكذا، هما ما يفهموكش اللي انت معذب، خاطر يراوك tu es libre تحكي وكذا، يسخيروك لاباس عليك وكذا. وفهمت وانت ماذا بيك معناتها ماكش فاهم روحك est-ce que باش نكمل في ال domaine اللي انا فيه ولا باش نوقف. الحاجة ال positive اللي في اللي انا نعرفها، الحاجة الوحيدة اللي ديما نلوم روحي راهو، اما نعرف عندي qualité واحدة اللي ما يغلبني فيها حد، ياسر persévérant، ياسر persévérant، معناتها تبقى ليش اخر كرتوش نكمل مع هذاك اللي خلتني. انا لاحظت فيك ونحكي من بعضنا كل شيء، لاحظت فيك عندك زاد qualité ثانية اللي انت تصدم. نصدم، واللي هي حاجة مهمة ياسر في اي باعث مشروع. معناتها l'exemple اللي خذيته، قلت قالوا كلام مش باش يعاون وكل شيء، قلت معناتها واللي هو حاجة qualité مهمة ياسر في l'entrepreneur، ندق الباب ونسمع الجواب. معناتها وهذا عملت انت. بعث له demande d'amis، بعث له message جاني. voilà، وال expérience نتاع اللي حكيت عليها معناتها في ال club كيف كيف معناتها. كيف كيف. خذيت برشا risques فيها. il faut savoir زاد في حكاية ال club راهو برشا ما يعرفوهاش، bon les profs الكل يعرفوها، انا j'étais très timide راهو، انا je suis de nature timide على الاخر، عبد ما نجمش نوصل في عينيه. علاش حليتو ال club؟ c'était un club de développement personnel اسمه Positive Community. على خاطر في l'IHEC مثلا y avait beaucoup de clubs، y avait pas beaucoup de clubs و y avait beaucoup de personnes اللي يحبوا يدخلوا les clubs، منهم انا. ما تقبلتش انا ما في entretien على خاطرني حشام، donc j'ai décidé de créer ce club-là وقبلنا اي عبد. حشام. حشام ولا le meilleur club وهو اللي ردني inclusif، معناتها inclusif معناتها club نتاع حشامه كنت فهمت de développement، voilà ça a commencé comme ça. et لوح بعد شدت ثنيتها donc. شدت ثنيتها، توا فيها 7 8 salariés، c'est PME ولات و تعمل chiffre d'affaires باهي كل عام. وتنرجعوا نحكيو عليها. ولوح كيف كيف اليوم كما حكيت انت، قلت اللوح فما في تونس ولوح الجزائر. عندنا لوح في الجزائر، خاطرني انا تونسي وجزيري راهو برشا ما يعرفوها زاد. OK. voilà donc حلينا لوح في الجزائر. مشيت اول مرة للجزائر d'ailleurs، معناتها انا جزيري اول مرة نمشي لها الجزائر. امي ديما تقول لي برا امشي لبلادك، برا امشي شوفها كذا كذا. وقتها باش حليت لوح، c'était une expérience ياسر محلاها. وقتها وين عرفت الجزائر، قعدت كل جمعه، مرة جمعه في الجزائر، جمعه في تونس période الاول. OK، ونهو النهار اللي جت فكره، انت déjà غاطس معناتها في ال lancement، مش ال lancement، développement نتاع ال premier projet نتاعك اللي هو لوح، وقلت فما فكرة اخرى نحب نقدها اللي هي. très tôt، très tôt مع لوح. انا راني عندي 70 فكرة نفس الوقت. توا نحيتها العمل هذا، من قبل نقعد ندخل في 70 حكاية نفس الوقت. كيكو جاتني مع لوح، يمكن حتى قبل بشوية من لوح. كيكو اللي هي؟ اللي هي كيكو موتورز. كيكو موتورز اللي هي نخدموا les véhicules électriques ب des batteries. ووقتها عرفت انا ingénieur قال لي، هو رمي لي الفكرة وانا عجبتني، قلت له oui pourquoi pas، ما قال لي لازمها فلوس، قلت له نجموا نحلوا un autre projet ونخدموا واللي نربحوه نعاودوا نحطوه فيها، pourquoi pas. قال لي معناتها باش نعديو عامين ونحن نصرفوا. ما قلت له bon، هو il a abandonné à mi-chemin، توا معايا راهو، توا يقول لي مكسحك برجولاي، مشى لالمانيا وكذا وانا شديت صحيح. قعدنا donc الفلوس اللي نربحوا فيهم في لوح الكل حطيناهم في كيكو. وال vision تاع كيكو من الاول c'était ال véhicule، mais اللي هي ال statut نتاعها وكذا تخدم les batteries، les accumulateurs électriques. حتى ال label اللي خذيته c'était تخدم les accumulateurs électriques. وقعدنا برشا اوقات نخدموا des solutions d'autres entreprises في les batteries، وال véhicule فكرة حاطينها نخدموا عليها اما مش تو حتى اللي نكملوا. عملنا voilà عملنا solution نتاعنا نتاع ال batterie، on a breveté la solution، لانسينا la batterie. من بعد تمشي l'investisseur تقول له هذه batterie باش تبيعها باش راهي تخدم كرهبه ولا موتور ولا كذا، يضحك عليك، surtout c'était en 2019 ولا وقتاش، يضحك عليك. y avait un investisseur امن بينا وقتها، وقعدنا كيف كيف عام ونص ونحن نصرفوا في sur la recherche et développement، نخدموا شوية des solutions، ومن بعد on a lancé le scooter. Le scooter. 100% électrique. 100% électrique باش نرجعوا نحكيو عليه. انه هو النهار، السؤال اللي خليني، انه هو النهار اللي قلت اللي انت فرحان فيه، عشت فيه فرحه حلوة ياسر، وقلت معناتها ال parcours هذا يستحق اني نعيش فيه ال risque وال tension وال pression هذا. شو كل جمعه ما فهمتش، ساعات نقول ال projet هذا مش انا مكبش فيه، هو مكبش في روحه. انا شهرين تالي جيت وقفت. تعرفش معناتها وقفت j'ai tellement فديت معناتها فديت pression كذا اللي تصير لك. قلت هاي tu sais quoi، انا عملت المستحيل، ما عندي ما نبدل. ما عندك ما تلوم على روحك. ساعات توصل situation ما تنجمش تبدلها، وهي تحكي معاه يقول لك ما عندك ما تعمل، تصبر. قلت هاي tu sais، وانا je suis pas du genre هاك اللي نصبر، ديما نلقى حلول. قلت هاي باش نمرض انا، هاي باش نوقف. et bah à chaque fois الشهرين هذوكم كل جمعه consécutive تصير مشكلة تتحل وحدها، تصير مشكلة تتحل وحدها. فهمتوا لي ال projet هذايا ما يحب يكمل. يحب يكمل. فهمت؟ ممكن انت شرجيته بالكدا اللي هو تعبى بال énergie وقاعد يحل معاك. قاعد كي نتعب انا هو يهز روحه ال projet. هشام قاسم استدعيناه اللي هو زاد كيف un manager و un écrivain و entrepreneur aussi، كان بحذانا قال حكايه، قال القوة نتاع ال talent اللي هو la résilience، انه كي يطيح مش في الطيح، ما يعرف كيفاش يعاود يقدم ويعاود يلقى حلول باش يقدم. et c'est là معناتها انت tu viens de confirmer ce qu'il vient de dire. هكا نكونوا كملنا ال partie الاولانية نتاعنا من si c'était à refaire. نمشيو.